ايوه يا زلمه الضوء عليه واي كاميرا جايبيته يا زلمه هذا عشب يا زلمه شو عشب يا زلمه عمي هذا والله هسه قلت يعني ضلوا متعديين لا يمين ولا شمال شايف ان انا اعصابي قول بعد كمان تصور بس مرة اسمعني بالله ايوه حجي طي عيونه يا عمي تحول يا ابراهيم ارجع يا ابراهيم مالك بطل علي يلا خلص ماشي اسف مالك يا ابراهيم ماشي عمر عمر ابعد طب عمنا ننزل هذا هيك بحضر بينا ثالث مرة نفس اختيار الصوت واطي وهو يا زلمه هو كثير عيونه حمر بس ليش قلب عيونه حمر؟ اخوان بس